ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. ما شاء الله. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ما شاء الله. ما شاء الله. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على ما شاء الله. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
إذ قالت امرأة عمران رب فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها فلما وضعتها قالت رب إني فلما وضعتها قالت رب إني أعيذها بك وذريتها من
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج
وبعد